السلام عليكم. شركة فلاي 29 للسياحة والسفر. نحن الآن في جزيرة بينانغ وتصوير فندق بيفيو باي ذا بيتش. هذه الغرفة من نوع ديلوكس بارشل سي فيو، يعني مطلة إطلالة جزئية على البحر. طبعا الغرفة في منها نوعين، النوع الأول اللي هو يأتي بسريرين منفصلين، والنوع الآخر يأتي بسرير كبير دبل بيد. طبعا هذه الغرفة هي لشخصين مع إمكانية إضافة سرير إضافي في الغرفة. الغرفة مساحتها واسعة، تحتوي على شاشة تلفزيون، وميزة هذه الغرفة أنها تأتي مع بلكونة. طبعا هنا في صوفة للجلوس. هذه الغرفة تأتي مع بلكونة. الإطلالة إطلالة جزئية على البحر، بارشل سي فيو، هذا هو البحر، والقسم الآخر من الإطلالة يكون على أجزاء لا يكون فيها يعني رؤية البحر، لكن بشكل عام يمكن رؤية البحر بشكل كبير من هذه الغرفة. تصوير شركة فلاي 29 للسياحة والسفر، ماليزيا، جزيرة بينانغ، فندق بيفيو باي ذا بيتش. الغرفة من نوع ديلوكس بارشل سي فيو. طبعا الغرفة الحمام هو حمام منفصل وخاص، وأيضا مساحته كبيرة ونظيف. الحمام جدا نظيف. طبعا هذا الفندق أجزاء كبيرة منه الآن في طور الإنشاء يعني التصحيح والرينيوفيشن. هذا الشاور، الحمام جدا نظيف، الأرضيات نظيفة. هنا قسم الاستحمام، هنا باث للاستحمام. هذا التواليت يحتوي على شطاف. يعني الفندق بشكل عام ممتاز. طبعا هذا الفندق من فئة 4 نجوم. غرفة ديلوكس بارشل سي فيو، فندق بيفيو باي ذا بيتش، جزيرة بينانغ. تصوير شركة فلاي 29 للسياحة والسفر.